ايش يقول الشرع؟ بالرسم 30. بالخيال اللي انت تقوله خيال. معك بالله. يجونا لتونس لهنا ويعملوا عملية تفجير. يجوز. فين مش يعملها السنة؟ في تونس. في اوتيل. في اوتيل. جاز. يا ودي التخيل. جاز. هذيك كيفاش جايز؟ رمي يتسمى. يجوز باش رمي يعني واحد من الناس نفجرها. انت تفجرهم. نفجرها. اتق الله في نفسك. شنو تفجرهم؟ تونس. ايه راهي تونس، راهي تونس اللي ولدتك. تونس تونس اللي احتضنتك. هاك الراجل. امك احتضنتك. هذاك الوالد ولا اكيد هذاك هو. هذاك ربنا سبحانه وتعالى. ربي يقول لك برا فجر روحك في بلادك في تونس. فجر عادي. اعطيني حزام ناسف ومهدولي الطرق والسبل نفجرها على بعضهم على بكرة بهم لعنة الله على الفاسقين. ها؟ فاسقين فاسقين وكافرين. باه. عون الطاغوت. هذا تو الخيانة اللي قلت انت تقولوا خيانة في شدوهم هذوما اللي جايبين السلاح وهذوكم شهداء. لا يا اخي سبحان الله العظيم، هذوكم لبس عليهم الامر. لبس عليهم الامر. لبس عليهم. معناها ما كان ما فماش منها الحكاية. مش منها الحكاية. غير صحيح. اتق الله. غير صحيح. اتق الله. لم ما وراوش حتى يكون كرتوش.